بديت القطيعة انت وسليم القطيعة شيبوب. وسليم شيبوب. كيفاش رجعت العلاقه؟ كيفاش رجعت؟ والله العلاقة هو رجعها. رجعت مدير أنا عام 98. مدير فني؟ لا لا لا. لا لا، عام 98. تصور من 89 ل 98 انا راني في الكاف، والترجي بامس الحاجة لمقابلة الكاف والنجم في الكاف. ويلزم الكاف ما تخسرش في الكاف، خاطر كان خسرت النجم يهز البطوله. صار اتصال و سليم شيبوب كلمك؟ كلمني، وانا ك espérantiste خدمت خدمتي. شو قال؟ قال لي: انت espérantiste؟ قلت له: لا، espérantiste. قال لي: تحب l'Espérance ما تهزش titre؟ قلت له: لا. قلت له: علاش؟ قال لي: على خاطر اذا كنت تخسر هاك الترجي ما تهزش titre. قلت له: تهنى على الماتش. فما primeات؟ لا، pas du tout. juste مكالمة بسيطه. مكالمة بسيطه. قضيت له به؟ خذيت له بها. بعدها شو فيه الماتش؟ شيء شيء. الترجي ربحت في تونس، هز ال titre. ترجي بطل. بطل، هذيك الكره.